الزعتر والجريزيل يا مرخص. نبداها لكم من الفوق، مديرية الاعلام الستة بربهم كاع، من كمال سيدي السعيد، عبد اللطيف، الكذا، المنير، القويدر، كذا، الستة بربكم كاع. يتين نحي لكم السراول يا طحاحنا، نحي لكم السراول، نعاود نربيكم، نعاود نربيكم يا طحاحنا، ونزيد نهبط تحت التلفزيون بغالي وجماعه، نجيبكم كاع الستة بكم كاع، نحي لكم السراول يا طحاحنا، كي انتم كي هاد البنات هذو المرخص، نحي لكم السراول ونعاود نربيكم، نعاود نربيكم يا طحاحنا يا مرخص، نعاود نربيكم. بصح كي جات الدولة فيها طحاحنا والمرخص هما اللي يسيروا البلاد، ديروا كراكم، ديروا كراكم. نعاود نخبط على المباشر، هيا على المباشر، هيا زين، زيدوا لها الماء ونزيدوا لها الاخر، زيد كل شيء. خلي درك نبدا. ما تقدرش تنحيهم التلفزيون لانه هذه راجلها سيناتور وهذه راجلها صحافي يعرف جماعة الرئاسة وكذا، ما نقدروش، تقدروش تكذبوا على الشعب، تكذبوا على الشعب كما كذبتوا على الشعب 5 سنين تاع رونو من 2014 ل 2019 وانتم تبلعطوا في الشعب. رونو رانا نخدموا في رونو، نخدموا في رونو، لكن ما قلتوش الحقيقة انهم هربت رونو ملايير الدولارات والاوروات للخارج. ما يجب ان يعرفه الشعب الجزائري أن شركة رونو الفرنسية في وهران جات في 2014 وجات بخرطي، لا قانون لا والو، هكذا اتفاقية، جاو ودخلوا، قال لك احنا نركبوا السيارات، يجيبوا السيارات مفككة démontées من رومانيا ومن اسطنبول ومن المغرب، يجيبوا des conteneurs من رومانيا، من اسطنبول تركيا ومن المغرب، يركبوهم في الجزائر، يمونطيهم في الجزائر ويخرجوهم، يقول لك صناعة جزائرية. والسيارات التي تباع في الجزائر من نوع رونو لا توجد في العالم، توجد في رومانيا وفي تركيا وفي المغرب وفي الجزائر. في فرنسا ما كاش. عمرك انت في فرنسا شفت لوغان؟ هنا نشوفوا في فرنسا كش ما لقيت لوغان. لوغان موجهة لدول العالم الثالث نتاع بوم قربع، بوم قربع يسموها، ما كانش لوغان هذيك النوعية اللي جابوها. لوغان هذه تتباع في رومانيا، تمشي طيط طيط، تمشي تكلاكسوني ب 7000 اورو، تتباع في رومانيا. هاو عندي السعر تاعها، جبت الرسمي تاعها، تتباع في رومانيا ب 7200، 7200 اورو في رومانيا، تمشي طو كلاكسوني. حيجبوها للجزائر يديكلاريوها ب 13600 اورو، 13600 اورو تدخل الجزائر، يعني ضعف. وش معناتها؟ يهربوا 6000 اورو تهريب، 6000 اورو تهرب تهريب، تديها رونو للحسابات نتاعها في اوروبا، رومانيا وكذا كذا، يدوا دراهم. رونو لما دخلت الجزائر في 2014 دخلت في اتفاق مع الجزائر، قال احنا نبداو باش نبداو احنا 10 مليون دولار، 10 مليون اورو، وانتم الشركة الجزائرية 10 مليون دولار، 10 مليون اورو. دخلوا ب 20 مليون اورو، ومن بعد راحوا للبنك الجزائري سلفوا، يعني الشركة اللي داروها، داروا شركة جزائرية فرنسية 51 49 او 50 50، هذوك حطوا 10 ملايين اورو وهذوك حطوا 10 ملايين، ولات عندهم شركة جزائرية، شركة جزائرية اللي تصنع السيارات رونو. اي يا سيدي واش نديروا؟ نروحوا نسلفوا دراهم من la banque. منين la banque؟ من Société Générale؟ لا لا، سلفوا من البنك الجزائري. روحوا البنك الجزائري نسلفوا من عنده. OK، روح سلف من الجزائر، قداه؟ 180 مليون، 180 مليون دولار، 180 مليون اورو. اصبح المبلغ 200 مليون اورو، 200 مليون اورو. فرنسا قداه عندها؟ 10 مليون اورو. الجزائر قداه عندها؟ 90، 190. تخيل الجزائر داخله ب 190 مليون اورو، فرنسا داخله ب 10 مليون، والشركة معنا يا ربي شريكي داخل ب 10 مليون وداخل ب 190. كنت تهضر معاه يقول لك لا، 180 سلفناها كشركة. بصح منين سلفتها يا بوخنونه؟ سلفتها من عند الجزائر، من اللي حيتو بخر له، سلفتها من عندي، ديتو من عندي انا، معناتها انا راني داخل ب 190 مليون وانت داخل ب 10 مليون. OK نبداو نخدموا. بداو يخدموا في 2019 كي سكرت رونو وبدات الاخر وحبوا يهربوا، هما راهم déjà هربوا دراهمهم 10 ملايين والزيادة، راهم هربوهم عن طريق التحويل تاع السيارة. قلت لكم يجيبوها ب 7 ملايين، ب 7200 اورو. من رومانيا يجيبوها ويديكلاروها في الجزائر ب 13600، ويدوا هذاك الفرق عن طريق la banque، يحولوه يدوه، دراهمهم راهم داوهم وزيادة رابحين. كي جينا في 2019، رونو قال لك بلي رانا تصنيع، رانا وصلنا الى السيد قال لك غزة عندهم في السلام في عليكم. وهران. خوتي، هايلة غزه، غزة راهي غير هنايا في وهران، غزة راهي غير هنايا في وهران، محدا الولاية في دالمونت. اليك خوتي، الناس راهي تقرا، هما ولا كراطيبهم، هما ولا كراطيبهم، هما البيته في السبيطار. هذه بيته في السبيطار، دوك ندير لكم فيديو تاعها في السبيطار. ها ولا في زوج ما قراوش، راهم مرض من بيتها برا، راهم فيهم bronchite. ها ولا الدواء تاعهم. خوتي، الله يرضي عليكم خوتي، بارطاجوا هذا الفيديو، الله يرضي عليكم، بارطاجوا ال maximum خوتي، الله يفتح عليكم، ماني طلب منكم والو. هنا ما تطلعوش معايا. زيد هذا التاهو، شوف البنية التحتيه، الجزائر كامل غادي تري البنية التحتيه. اسمع السيد، اسمع. الله اكبر، انا خايف، ما كاينش اللي يقدم معايا، ما كنت وحدي، معليش، ربي يستر وخلاص. حاجه، ربي معاك يا خالتي. الله اكبر، واش هذه؟ زنزله ضربت ولا؟ الله المستعان. شوف، هذه هي اللي داروا لها les barrières تحتها، صح؟ الدراري شكون اللي راح يعسهم؟ شكون اللي درك؟ حنا كبار وانتم بالك تفهموا، اما شوف، اللي خايف انتو شي طيح. شوف، هاي تزغد، ها اي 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 اي، حي حي حي. شوف شوف، لا حول ولا قوة الا بالله. شوفوا، الرجاء من السلطات المحلية التدخل عاجلا، أنه القادر في أي لحظة. شوف شوف هنا، شوف السيد باغي يحرق راسو، جايب l'essence باش يحرق راسو. شوف، حيت مسكين ما لقاش، جاي ماشي واحد ولا جوج، جايب جوج قراعي ديال l'essence. قال لهم الا ما لقيتوش ليا الحل غادي نحرق راسي. يلا، راه هادو هما المشاكل الداخلية اللي هما صغار. خليه، كما قلت لكم، حنا ما تنهضروش على حوايج اخرين، البنية التحتية والاقتصاد والعلاقات ديالهم مع الدول والدبلوماسيه، بزاف وبزاف. تنهضروا على المشاكل ديال الشعب الجزائري فقط. علاش الاعلام الجزائري ما تيدوزش هذا الشيء، وفي الاخر تيدوز لهم القضية الصحراء المغربيه، المعاناة ديال الشعب المغربي؟ المعاناة ديال الشعب المغربي، كاين الاعلام المغربي دايرين خدمتهم، ماشي بحالكم نتوما في النشرة الثامنة ما يقدروا يدوزوا حتى حاجه، يدوزوا عبد المجيد ولا يدوزوا شنقريحه، هادشي تيدوزوا ليهم، صافي، هادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا إخواني، رانا موجودين في مقر بلدية الفايجة، دائرة سيدي الثالث. حنايا هذا رئيس البلدية ورئيس هذا والشاف تاع la brigade راهم جابوا لنا الكوموندو وراه هددنا بالقوة. جات تهضر معاها مرأة يعني عندها ثلاثة أولاد، داروا الراجل تاعها اللي ما عنده لا مرأة لا حتى حية، وهي رجعوا راهم هدوها وقال لها نديك بالقوة، وراهم يعني اسمه خالدتيه خالده، ومعناها راهم جاونا بالقوه، راهم يهدوا فينا. اقسم لكم بالله راه في يدي l'essence، راكم تشوفوا فيا، والله العظيم نحرق روحي، خاطر على هذه حقره وهماج وظلم مثل في بلديه الفايجه. اذا ما على بالكمش يا رئيس دائرة السوق، ماذا بك تدخل في هذا الامر، اقسم لك بالله. وشوف l'essence في يدي باه تعرف الامر كيف داير. يهدوا فينا بالدرك وما عطاوناش ولا حقوقنا، ومن بعد يعني تقراهم باقيين يبكوا علينا هنا وهنايا. ماذا بكم تدخلوا في هذا الامر، والبلديه والله ما تحل، اقسم لك بالله ما تحل، باه تعرف القانون كيفاش داير. وهذو كاع غير قلالين اللي هنايا، ما كاش خير من غيرهم. احنا قلالين ما ديناش، وراهم يوجدونا في القوة هنايا. وماذا بكم تسمع هذه رئيس دائرة السوق والوالي الجديد، هذه اللي نقولها لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ويا بنتي، من 2013 عندي D6، من 2013 راني خارج، عندي 70 انت 70 مليون، راني الان نتبع ما عطاوها لي، عندي D6 ندخلوا دار شراء وفراه. والمشكلة الاخوان، الطامة الكبرى، بلد بترولي، قارة كما تيقولوا هما، السيد مسكين غادي يحرق راسو. ها ودي، ما شاء الله وصافي. سونلغاز خلصنا 13 مليون، هم جاو يكوبيو لنا électricité. فهموا ربنا برك، ياك ما عندناش بزاف ملي خلصنا 13 مليون. تبون كي يجي كي يكوبيونا l'électricité، حنا ماشي المروك هكذا شي يكوبيونا l'électricité. تا قلت استرداد اموال المنهوبه، تسترد فيها من جيوب الشعب، فهمتني؟ ولا هذا الثاني، هذه العقدة الثانية اللي حكمتها. ديروا الكتمان خوتي. الله يا ربي وسامحونا على هذا le terme يا الزح. لا حول ولا قوة إلا بالله. شنو نقول لحد قارب يا خوتنا اللي بانت له طريق غير يهرب من رب البلاد هذه، اقسم بالله. تبان لك الطريق غير اعطيها. جا الصباح قال لك انا راح نبدلوا اللومبا. جاو كاميو هذوك تاع يبدلوا بهم اللوانب. هو جا نحارب بالخيط من الحيط يا زلمة. 33 مليون تخلصها، ما نخلصها انا. من جيب الشعب. حرق دين والديكم الحلوف كاع. جميع واحد بانت له هربة من رب البلاد هذه غير يكيتي، اقسم بالله والله ما بقات معيشة فيها يا خاوتي، والله اللي هو ربي. بوليزاريو يدو électricité باطل، الشمقمق يخلصها. عطي الزين. كون حكمتكم فوق ال poteau الصباح تشوف كيفاش ما نلوحكش انت من الفوق، انا مانيش راجل يا زلمة. الجزائر الجديدة هي الجزائر الجديدة تاع شكوبي، قالوا جيب الشعب. ما دين والديكم كاع سيدي، الرصد تاعكم حتى تسقل فلسطين. الا ما سقلتش فلسطين يبقى dédicace يمشي. كيفاش راني نترعد. L'Algérie, le Maroc, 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 l'Algérie. الغريب في الامر انكم باقيين هكا وعايشين في الاوهام. خلاها سيدنا الله ينصرو. سمعوا اخوتي كيفاش جاوبهم، ما كاينش هذاك الشيء مشفر ولا لا، جواب صريح. قال لهم باقيين عايشين في الاوهام، ولا بغيتوا تدوزوا المحيط الاطلسي بحالكم بحال دول الساحل، دوزوا تحت السيادة المغربية. وهناك من يستغل قضية الصحراء للحصول على منفذ على المحيط الأطلسي. لهؤلاء أقول نحن لا نرفض ذلك، والمغرب كما يعرف الجميع يقترح مبادرة دولية لتسهيل ولوج دول الساحل للمحيط الأطلسي في إطار الشراكة والتعاون وتحقيق التقدم المشترك لكل شعوب المنطقة. وهناك من يستغل قضية الصحراء ليغطي على مشاكله الداخلية الكثيرة، وهناك كذلك من يريد الانحراف بالجوانب القانونية لخدمة أهداف سياسية ضيقة. لهؤلاء أيضا نقول إن الشراكات والالتزامات القانونية للمغرب لن تكون أبدا على حساب وحدته الترابية وسيادته الوطنية. لقد حان الوقت لتتحمل الأمم المتحدة مسؤوليتها وتوضح الفرق الكبير بين العالم الحقيقي والشرعي الذي يمثله المغرب في صحرائه وبين عالم متجمد بعيد عن الواقع وتطوراته. شعبي العزيز، سبحان الله العظيم، هو كيسان نشوفوا الدنيا كي قهويه عندهم، ماشي بحال الناس، لا ماشي بحال الدول تشوف السما صافية والجو هادئ والنسيم العالي، لا شوف شو على حاله، والدنيا قهويه يا عباد الله. عمري شتا انا في شي دولة تتنشوفها في هك، ها شو على حال. قال لك الزلط وتفرعين حنايا غنافسوا المغرب، عاودي سيروا قادوا غير حالتكم. შემონათალი ატეკნა ფოტომია მე საკვარი შემონათალი ასტაფოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ატეკნა ფოტომია მე საკვარი შემონათალი ასტაფოტი ჩამოქონდა ალვის.